شاء الله. الو. توت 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 توت. الو. توت. الو. الو. هلا هلا ابو ناصر. الو الو. الو هلا ابو ناصر. منو مش؟ شنو هذا؟ الو. الو الو. هلا ابو ناصر. مش. يا مزمزيل. الو الو. الو. ها ابو ناصر. قبل لا ينقطع ال service. يا مزمزيل. شو؟ service ماكو. لك شو service؟ داخل على كراج انت؟ بابا service service اما تليفون. ايه service، هلا بيجي هلا بيجي. وين يجي؟ شنو هو رايح؟ الو. الو الو الو. هلا هلا ابو ناصر. المشترك ما دفع الاقساط اللي عليه. شنو هذا؟ مسكناه ولعنا ولده ولدي. والله في واحد قليل ادب داخل تليفون. الو. الو. هلا ابو ناصر. ها وينك؟ مشعل؟ بابا انا صديقك مشعل. مشعل. والله عبالي داق على خباز انا. بابا خباز جنب بيتنا، ايش فيك انت؟ ها مشعل وينك فيه؟ انا داخل مكتب سفريات. ها؟ داخل مكتب سفريات. انت داخل مكتب؟ اي نعم. صدق انا برا؟ بابا انا ادري انك برا، تعال يلا قبل لا يسكر. وينك فيه؟ اي صوب اي صوب؟ انا داخل المكتب على طول. وين هذا المكتب اللي سفريات؟ اي نعم، قبال الموقف. ها؟ قبال الموقف. قبال الموقف؟ اي نعم. لا يكون موقف محرج. حلوة. بابا قاعد ينكت انت، تعال. يلا يلا كاي وين؟ اي صوب؟ يلا يلا تعال تعال. وين؟ الو الو. شنو الو؟ انت للحين ما يشوف. وينك فين؟ بابا انا على دسراس. دسراس. دايس راس؟ بسم الله الرحمن الرحيم. دسراس يعني يمين. دايس راس عندكم يمين؟ اي نعم. عيل دايس ببطنه شنو؟ اكيد يسار. ابو ناصر. بابا لف على دسراس، تعال سيده. وين في اي صوب؟ لف لف لف. خلني انا بطق على قفاه. يعني شنو؟ يعني برجع قيري. تعال سيده. هلا هي ملعون الصير. شو مسوي بعمرك يا الخبل؟ كاشخ كاشخ حق السفر. اي سفر الا مخربها. ايوه. ايش حق مصبغ شعرك كذي؟ انا مصبغ؟ يعني هذا الخبز. خبز شنو؟ هذا يسمونه خبز هذا بامريكا. خبز ايراني؟ مو خبز ايراني، خبز خبز إيه، هبز هبز. لا بابا انا كاشخ بس كاشخ. يا ملعون الصير والله متهين. يلا غربه شاي شواربه. بابا مخفف مخفف. شنو شاي شواربه؟ الا مالطهم. ليش ما تحط كاشي بعد؟ لك شو هيدي عيب عليك؟ يا حليله مشعل، الله يا الدنيا من عقب بيو الحين شو هيدا؟ نزين يا ولد غلوب. ها شنو هذا؟ الحين شو هيدا؟ يلا يلا عطني بوسه يلا. لك شو في؟ سلم علي عطني بوسه. لك عيب. ابو ناصر انا هني. شايفك انا شايفك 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 شايفك. شنو؟ شايفك. ازول انا ما اعرف الرجال من المرأة. ايش دراني ايش دراني؟ شايفك شايفك والله العظيم شايفك. يا شايفك ريال ايش كبرك حمار واقف. شايفك والله شايفك، اعرف الريال من المرأة، ريال سيده مرة دم طق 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 طق. ايش دراني انا قلت انك ما يشوف انت. خرب علينا البوسه طارت. تبي تبوس؟ والله العظيم شايفك شايفك 650 مليون اشعار بوجهك. عن خيرك تحلق مني تطلع مني على ما قول لا اله الا الله. والله شعر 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 مني، كل مكان فيك شعر. ايش اسوي لك انا؟ انت الله خالقك خروف. لكن اكرمك سواك ادمي. شنو هالشعر اللي انا خروف؟ انت تسقي روحك ماي. يعني انت اللي ما عندك شعر؟ انا ما لي شعر. بابا هني كله شعر بس في عندك سوء توزيع. مو سوء توزيع. الا من الفقر. اي فقر؟ والله بطران. ناس ما عندهم شعر هني وناس طالع لهم هني، والله مو قهر. الله. مو قهر، لا وناعم بعد. يا قلبي ناعم ناعم ناعم. ابو ناصر يا تحسد انت. انا شواربي مفلفله مو حرام. الحمد لله الحمد لله يا رب، الحمد لله الحمد لله. والله ابتلشنا فيك انت بس. خربت علينا تشمسناها. بابا شو تبوسني بلاطتك تراك على وجهك. طقني انا كبر ابوها، اخاف تركيب. بابا تعال مو تركيب صدق بابا. عن خيرك تحلق مني، على ما تروح مني طلع مني. قول لا اله الا الله. شنو انت وكيل شعر بالدنيا؟ عينك حارة انت ترى. خلنا نظلك تتقرع. لا اي والله خرب علينا شر، خذينا انا بويسه. دراني انا، ايش دراني؟ ايش دراك الله هداك؟ ايش فيك متاخر؟ رايحين انا ويا ابو عبد الله. ابو عبد الله؟ اي ابو عبد الله صويحي. اي تعال تعال تعال. اصبر خلنا البس اغراضي. اقول ابو ناصر خربت علينا الله لا يوفق ابليسك بلى. اسمع. كان خذينا لنا قبلة في هذا الليل الجميل. بابا اخو ملحق على السفر، ملحق. اي سفر اي ذو القعدة.